السلام عليكم أعزائي في فيديو جديد. اليوم حنوري لكم الهدايا اللي جاتني من عند عائلة زوجي. مرحبا بكم. إذا عجبكم المقطع نحط لكم الجزء الثاني كيفاش حننظم الأشياء اللي جابوها لي. هنا جابوا لي عطر منزلي، هنايا عنا شموع ما شاء الله. شوفوا التزيين، شوفوا الديكور، شوفوا السلة اللي محطوطة فيهم. هنا جابوا لي فناجيل القهوة العربية أو السعودية كما، وهنا جابوا لي معطر جو، شموع، أشياء للدوش أكرمكم الله. هنايا عندنا ديكور للصالون، يجي هكا حجار ويجي فيه معطر تاني ويجي فيه شموع ما شاء الله. هنا عندنا هذا الصحن الكبير بزاف الذهبي، لونه روعة روعة. هنا جابوا لي هادو للتحلية بزاف بزاف شابين كما راكم تشوفوا، يجي فيهم زوج تاع التحلية ومعالق. عندنا هادو تاع الزيت والخل ما شاء الله، ثاني عمليات بزاف. جابوا لنا هادو حاليا ما على باليش واش حندير فيهم، بصح شكرا بزاف وشابين عجبوني. من مراهم جابوا لنا تاني هادو تاع الحلويات، ال gâteau، pâtisserie، كلش تاني شابين. هنا شوفوا السلة ما شاء الله، وهادو les boîtes تاع ال organisation تاع الترتيبات بزاف شابين. جابوا لنا شوفوا les décors، شوفوا السلة اللي حاطين فيها. وهادو تاني منظمات الثلاجة بزاف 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 عمليات شابين بزاف، للفرomاج كلش كلش. هنايا كما راكم تشوفوا ما شاء الله جابوا لي هادو تاع les épices بالزجاج والخشب شابين بزاف، وطقموا لي معاها صينية نفس اللون اللي تتحول لطاوله. هادو القهوة، جابوا لي هادو تاع الفلفل الاسود électrique ما شاء الله بزاف شابين وملاح بزاف. عندنا هادي تاع les gaufres تاني جابوها، راني déjà حليتها من قبل ودرت فيها على داك راهي بلا l'emballage تاعها. هنايا جابوا لي الهدية ما شاء الله ال micro-ondes بزاف بزاف شباب بزاف زعما عجبني. شوفوا يجي منها هكا ب les touches، يجي حاجة روعه. هنايا جابوا لنا حاجات تاني لينا زعما شخصية، les gels douche كلش. هذه كانت هديه عيد ميلادي من سلفتي ربي يحفظها ان شاء الله. شوفوا دارت لي كلش بال rose باللون الوردي ما شاء الله يعني. وهنايا شوفوا جابوا لي هذه تاع الدار، يعني ديكور فيه آيات قرآنية. وهنا جابوا لي البشاكر، شوفوا السلة ما شاء الله والغطاء. نشكرهم بزاف وشكرا على المشاهدة.